السلام عليكم، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال إن شاء الله، وكل سنة وحضراتكم طيبين ورمضان كريم عليكم جميعًا. إيه رأيكم؟ سحور رمضان ما ينفعش من غير طبق الفول الجميل ده، بجد جميل جدًا، وزي ما أنتم شايفين قوامه ولا لونه تحفة بجد، أحلى وأنضف بكتير من برّه، وطبعًا أرخص. شايفين الكمية دي لو جبناها من برّه هتبقى بقد إيه؟ بجد جميل جدًا، وشايفين أنا عملت بقى طبق منه بالطحينة والزيت والملح والكمون والليمون، بجد جميل جدًا. ما تيجي بقى نشوف الطريقة إيه والمكونات إيه اللي إحنا حاطينها وموجودة في كل بيت، وبتخليه بالقوام واللون الجميل ده. يلا بينا نشوف الطريقة إيه، بس أتمنى قبل ما نبدأ الفيديو لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك واشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوها عشان يوصلكوا كل جديد بنزله بإذن الله. يلا بينا نشوف الطريقة ايه. اول حاجة عندنا في الطريقة هيكون كيلو من الفول، حوالي كيلو من الفول غسلته كويس جدا ونقعته لمدة 4 ساعات وبغير ميته كل شوية، لازم ده اهم حاجة، غير ميته كل شوية عشان ما يعملش معانا ريحة. زي ما انتوا شايفين حوالي 4 ساعات، وبعد كده طبعا هصفيه من المية وهغسله مرة تانية من النقع طبعا. هحطه بقى في الدماسة او في الحلة المتوفر عندنا بعد ما غسلته وصفيته. وبعد كده هحط حوالي 3 معالق كبار من العدس الأصفر، وكمان معلقتين كبار من الفول المدشوش أو الفول بتاع الطعمية، وكمان جزراية أنا بشرها وحطها في الفريزر بيدي لون جميل جدا للفول. واختياري معلقتين صغيرين كده من القمح أو البليلة، متقلقوش مش هتبان في الفول ولا أي حاجة، وطماطماية كده، وعصرة ليمونة أنا شلت منها البذر بقى بعصرها على الفول. هقلب الكلام ده كله بعد ما انزل عليه الميه السخنه المغليه زي ما انتم شايفين، هاديله تقليبه كويسه كده، وبعد كده هحطه على نار عاليه الاول ياخد غلوتين، اهم حاجه لازم ياخد غلوتين الاول قبل ما اهدي عليه النار. بعد كده بهدي عليه النار زي ما احنا شايفين حضراتكم كده زي شمعه. وقبل بقى ما مستوي يعني يدخل في السوا هجيب نص كوبايه من الميه السخنه، عليها ربع معلقه او اقل كمان، انا قلتها كمان من الكركم، ده بيدي لون جميل جدا. انا حطيت ميكس ما بين الكركم ومعلقه ونص او معلقتين كده صغيرين من الصلصه، بجد هم دولت اللي بيدي اللون الجميل اللي احنا بنشتريه من بره. زي ما انتوا شايفين، وبقلب الخليط ده كله مع بعضه وهحطه بقى على الفول زي ما انتوا شايفين، وهقلبه وهقفل عليه على طول وهسيبه بقى يكمل سوا. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله خد حوالي 4 ساعات على النار، ما شاء الله جميل جدا. وزي ما انتوا شايفين لونه ولا قوامه جميل جدا، تحفة بجد. عملت بقى منه طبق بالليمون والملح والكمون والطحينة وبالزيت الحار، بجد جميل جدا وبألف هنا وشفا. اتمنى لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسونيش في لايك واشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوها عشان اوصلكم كل جديد بإذن الله بنزله، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.